السلام عليكم عائلة ايني ديو شلتر، ومرحبا بكم في هذا la vidéo. كيف ديما غيكون على شي حيوان. Alors بالنسبة لهاد la vidéo غادي ندويو على هاد القطيطه اللي سميتها روزا، سميتها انا روزا. هاد القطيطه اللي قالوا انه عضها كلب، ولكن للاسف ما عضهاش كلب. باش تعرفوا l'histoire ديال روزا كاملة غتبعوا la vidéo، ولكن اللي قبل غادي تشوفوا معايا هاد الغزيول، هاد الفنيكيش هذا اللي عندنا في الملجأ، هاد الغزيول اللي راح دابا حاطينه للتبني لانه ولا على خير وبخير، mais خص ضروري يتبناه شي حد باش بلاصتو تخوى ويدخل قط واحد اخر. بالنسبة لهاد القطيات عنده 4 شهور، الحمد لله معلم litière، كياكل الماكلة ديال الدار، والاساس في هادشي كامل انه حنين و très calme. ما دخلكوش هذا اللي بغى يتبنى هاد القطيط غادي نخلي لكم النمرة الخاصة ديال اي نيد يو شيلتر فين تواصلوا معنا او لا الانستغرام. Alors دابا غنرجعوا لروزا اللي قالوا عندها كلب، ولكن هي ما عندهاش كلب للاسف. كيف ديما القلوب البشرية او بشر هو اللي تسبب ليها في واحد الاعاقة، هاد الاعاقة اللي هي شلل في العمود الفقري. للاسف القطيطه عندها كسر في العمود الفقري، alors رجليها تشلو ما بقاتش كتقدر تحركهم. هادشي علاش حنا غندخلو كيف ديما على الخط وغادي نديوها لعند بيطاري. كيف ما كتشوفوا في la vidéo الحمد لله ديناها لعند بيطاري، والقطيطه فاش غنتصدموا انها حامله. imaginez معايا القطيطه حامله كيفاش غادي تقدر تولد رجليها مشلين. فبدينا لها بال traitement ديال الدواء ديك شويكات باش انها تستوجب معنا في العلاج، ولكن ما كايناش شي رد الفعل في العلاج. العلاج اللي خدا المدة ديال يومين وغادي نزيدو غدا اللي هو مده 3 ايام، sinon ما عطاش العلاج واحد المفعول غادي نلتجئوا اننا نحيدو لها وليداتها من كرشها. ايه كيف ما كتسمعوا غنحيدو لها ولادها من كرشها حسن ما يكبروا كيف ما قلت. وفي التالي ملي تبغي تولد يوحلوا لها الولاد في كرشها كيف ما وقع للقطه اللي شفتو في اخر فيديو اللي ماتت هي ووليداتها. alors والله ما نضحيو بوليداتها، لا نضحيو حتى بالقطه. ديما الكلام الاخير اللي غادي نقول هو ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. اللي يقدر يساعد باش ما كان يساعد وما يبخلش علينا.